هذا البوماده هذه éclaircissant ومنها تاني ترطيب، وتحافظ لك على الماء في البشره، يعني la peau تاعك تقعد كاع النهار يعني رطبه، يعني حنا مقاومة للماء. يعني la peau تاع اللي تكون la peau تاعها sèche ça y est تستعمل هذا acide hyaluronique، هذا crème éclaircissant منه مرطب وتحافظ لك على الماء في الوجه. هذه هي، هذه حاجة جديدة، مازال شفت البنات ماشي يستعملوها بزاف. انا ننصحكم بهذا المرطب، انا استعملتها شخصيا ولقيت منه نتيجة. ديروا له capture. دوكا نورو على les modèles تاع les fonds de teint. انا شخصيا، خواتاتي، انا نستعمل هذا fond de teint Bourjois، لقيت منها نتيجة، parce que فيها les فيتامينات، فيها الفواكه، فيها ال panthénol vitamine E يرطب، يعطيك hydratation la peau تاعك، فيه الفيتامينات. تاني Bourjois هذه ال qualité ماهاش تاع الجزائر، يعني ماهاش تاع local، تاع l'importation، هذه تاع l'étranger، حاجة مليحة. تاع هذه la marque تاع يقولها Bourjois. هذه كيما انا بيضاء نستعمل numéro 1، ولي زرقاء لي سمراء تستعمل numéro 2، لي زرقاء تستعمل numéro 3 ولا 4. باش تجي ننصحكم باش la peau تاعك تولي glowy، يعني la peau تاعك تحسيها فلتر، شا تزيدي معاها؟ دوك نقول لكم باش تستحفظوا على هاد الكمية تاع Bourjois، parce que هذه la marque تاعها شابه بزاف وانا نستعملها شخصيا، لقيت فيها نتيجة. ماذا بكم ديروا معاها؟ شوفوا هذه la fond de teint تاع Bourjois، هذه تبيض وتغذي البشرة تاعك كيما حنا الفيتامينات وما بترطب. الحاجة اللي عجبتني فيها حاجة مليحة، يعني تبيض، تغذي البشرة تاعك، تعطيك ترطيب، la peau تاعك تولي glowy، يعني تحسي la peau تاعك فلتر. شاو زيدي معاها؟ انا toujours نزيد معاها CC crème. CC crème هذه تصحح لون البشرة، يعني لو اي وحده بشرتها بغات blonde ولا سمراء ولا زرقاء تصحح اللون تاعها، يعني اي مشاكل تاع البشرة تاعك كانت عندك les cicatrices ولا les اثار الحبوب ولا les imperfections في وجهك، يعني كاع هذه فيها ال vitamine E panthénol، يعني يرطب la peau تاعك، وال CC crème يعني هذا Biolila، la marque تاع Biolila. هذا ال fond de teint تصحح لون البشرة تاعك، يعني تخافي لك العيوب وتعطيك ترطيب في وجهك. انا toujours نستعمل CC crème مع هذه، ندير نقطة زوج نقط نقط منها ونكوفري بيها بال beauty blender. ولا اذا ما عندكش CC crème، شوفوا خواتاتي، اذا ما عندكش الموديل هذه تاع CC crème تنجمي بلا هذا ال Bourjois غير وحدها تخدميها وحدها، يعني غير وحدها تكوفري بيها على la peau تاعك وتصحك لون البشرة تاعك. شنو تزيدي معاها؟ numéro 1، اذا كانت 2 ديري 1، اذا كانت 3 ديري numéro 2. هذه هي، اذا كانت numéro 1 ديري معاها 2، اذا كانت 3 ديري معاها 2 باش تعطيك la peau تاعك نيشان. دوك نقول لكم تزيدوا معاها. نجمي هذه، خلينا هاد ال Bourjois، نجمي ديري CC crème وديري معاها هذا ال fond de teint. هذه ديري غير واحد 20 mille ولا، وهذه ديري 85 في المحلات. هذه فيها فيتامين، شوفوا حاجة تاع 20 mille، حاجة مليحة مليحة تلقي منها نتيجة. فيها vitamine C وال E وال B5، وديري مع CC crème تعطيك لون البشرة تاعك نيشان، وزيد على la peau تاعك تحسيها فلتر. هذه هي نصيحة. anti-cernes نستعملها انا شخصيا Ever Beauty البنات. هذا اذا استعملتي numéro 1 ديري معاه numéro 2 باش يعطيك لون البشرة تاعك تحت نيشان تحت عينك. هذه هي، ما تنجمش ديري numéro 1 وحده، اللي قدير numéro 1 مع 2 باش تعطيك لون البشرة تاعك نيشان وما تبانش بلي راها بيضة تحت عينك. هذه راني ننصحكم البنات، هذه هي. انا نستعمل هذه Ever Beauty. يعني شوفي ما تحسي هكا كي زرقاء تحت عينك، ما ديري هذيك la couleur orange ولا la couleur ال gris، يعني ديري numéro 1 و 2. عطيني رايك اللي مستعملة هذه Ever Beauty، تعطيني رايها في commentaire، واللي مستعملة هذه ال Bourjois اعطيني رايي في التعليقات. كاع نستفادوا، كاع كاملين هما نستفادوا. كملنا مع ال fond de teint. نمروا دوكا البنات من جهة ال modèle stick اللي نستعمله انا شخصيا، لقيت منه نتيجة، ما يشد ريحه العرق، تعطيك ريحه شابه، يعني تعطي تفوح علامة الله يبارك. يعني stick اللي غادي نعطيه لكم غادي تشكروني عليه، اللي مجربته عارفه اش راني نهضر. هذا stick، شوفوا هذا يقول نيجرو، هذا تلقيه في المحلات، تلقيه في la couleur في ال bleu rose، في ال bleu ciel، في ال vert. هذا ال vert pistache. هذا ريحته classe، شوفوا ريحته حيه، شوفوا يشد ريحه العرق، وفيه pourcentage تاع zéro، ما فيهش المواد اللي يدير لك كيما حنا الولسيس والحساسيه. ريحته magnifique، يشد ريحه العرق، وريحته تحسر كي يدير بارفان اللي يشمك. شوفي كي اللي يجي حداك يشمك. انا déjà كنت دايرتها في الحانوت، كي جات داخله وحده قالت لي حمك ريحه شابه في الحانوت، كي دايرتها؟ قلت لها ندير غير stick، قالت لي والله لا تحس بي بارفان. ديروا la capture البنات. وهذا فيه trois couleurs. هذا تاني ننصحكم، هذا 6501، même تلقاو déodorant تاعها. هذا تاني هذا مزيل الروائح الجسديه، تنجمي ديريه حتى في المناطق حساسه. هذا يشد ريحه العرق، خاصة اللي ما تعرقش بزاف نصحك بهذا، واللي تعرق تحسي بلي العرق تاعك يعني تعرقي بزاف، وسبحان الله كل واحد حاجة تاع نفس، سبحان الله، ديري هذا نيجرو.